اهلا وسهلا فيكم يا جماعة بالسلسلة اليومية، وتذكروا انه هدفنا لنهاية هذا الشهر هو 2000 مشترك. انا شفت انه 2000 مشترك عدد منطقي لحتى نوصله بنهاية هذا الشهر من التنزيل اليومي. وبس والله خلينا نشوف ايش عم بنتظرنا بالتيك توك. طبعا السلام عليكم يا اخوان، جبت وجبة بشتيكسي شندويس هاي جبتها، وجبت معها كولا كولا كوكا كولا سفن جبنا. اطفي يا جماعة. هذا البني ادم هيك محتواه، انه دائما بيحكي شغلات مو مفهومه، بروح بشتري اكل، بروح بيجي بيصورنا فيديو تيك توك انه ايش اشترى وهو ما عم بيعرف يحكي. هو زلمة ما بيعرف يزبط كلمتين على بعض يا اخي هيك. بس صدمة انه بالاخير صار هذا محتواه. ابني تليفوني خربان، صلح لي اياه، ال Wison app ما عم بيشتغل. هاتي يوم، هاتي اشوف ايش به. Wison app. هاتي دحشتيه في انفي. ايش بعده التليفون؟ ايش به؟ ايوه فاتحة كل هالشغلات. مشي حالي اليوم صلحت لك اياه. اهلين اختي، لك لا كنت اتصل عليكي بس تليفوني كان خربان. الله يحمي لي اياه لابني، مثل هدول اللي بهنكروا تليفونات، كان ال Wison app خربان، ثانيتين صلح لي اياه للتليفون. ابو هادو اهلا وسهلا فيك، صرت تطلع لي في كل حلقة انت. بس صراحة يا ابو هادو انا شخصيا بحب فيديوهاتك، بشوف انه فكرة السكتشات تبعيتك ظريفة خفيفة ونظيفه، واحد يتفرجها بيفهم ايش من كان. اوف والله انا اكون عم بتمرن بالجيم يطلع جنبي واحد هيك معضل، مو لا اهرب. جميل كده. اتمرن يا كوتش زيك. يلا اتلح، يلا انت، يلا. ايه يا كابتن بتمرن بتاخد وقتي. لا يا ابني انت اخري من الجيم. يلا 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 ايه ده؟ ايه ده؟ ايه يا حبيبي؟ ايه ده حبيبي؟ ايه؟ ايه يا كابتن بتمرن؟ بتمرن ايه دوت؟ ايه ده كابتن؟ شجع نفسي يا عم. اللي ما بيعرف انه عن جد العياط بيعطيك هيك ادرينالين وانت عم تشيل اوزان، فبيعطيك طاقة وانت عم تشيل اوزان، بس مو لهي الدرجة اللي هو عم يسويها. انا مثلا اول شهر كنت في الجيم اشوف ال coach عم بيعيط، وهذا الثاني اللي عم بيسكر الاوزان، اشوف بنت عم تطلع على صحتين اخوي صحتين، ما شاء الله عليك وجبتك كتير صغيرة. من قد ما لقوا له صحون كبيرة جابوا له صينية كاملة، يعني يا ريت يا اخي منسف، مو منسف، هاي بتجي لسه اكبر من المنسف. ما شاء الله عليك اخوي شد. صحة. ولو يديني فرصة كمان. ارجع لي للأذان. اوه والله برافو علي، والله برافو. اذا انت سمين ما بتعرف معاناة الضعيف اللي بده يسمن، واذا انت ضعيف ما بتعرف معاناة السمين اللي بده ينحف. رفيقي وزنه فوق 90 كيلو، كل ما نطلع طلعة بياكل يا حلو يا fast food، هيك متعود. ولا طلعة طلع معه ورحنا شربنا كوكتيل مثلا، او رحنا اخذنا شيء صحي، كله fast food حلو، fast food حلو. انت متعود على هذا الاكل صح، ما ضروري تحرم حالك منه 100%، بس انت خفف منه وحاول تروح تلجأ للأكل الصحي. الشيء الصحي في جسمك أكثر من الأكلات ال fast food والحلو اللي بتاكله دايما. يمكن حلو جسمنا بيحتاج نسبة قليلة من الحلو انك تاكل باليوم. ال fast food مثلا مرة في الاسبوع اذا بدك تضعف يعني. بس اصعب شيء بيواجهوه وهو قال لي اياه انه قوة الارادة اللي عندك، لازم تكون عندك هيك قوة ارادة من داخلك انه انت حابب تضعف. بس جد برافو عليا. صاحبي شادي زعلان مكتئب وعايزك تفرحه، هيفرح بعد الفيديو ده. يلا شادي يا شادي يا شادي يا شادي يا شادي يا شادي. فيكتور، كل ما افتح تيك توك بلاقيك فيكتور. المشكلة في فيكتور انه ما بيغير الايقاع، على احمد محسن نفس الايقاع، على محسن نفس الايقاع، هلا على شادي نفس الايقاع، بس غير شوي الايقاع لحتى الناس تحس انه عم تحضر شيء جديد، يعني مو بس عم بتغير الاسم شادي او ولا احمد محسن ولا محسن لحاله وبس. والله يا فيكتور هي هي نصيحتي الوحيدة لك. على اللي بعده. Boss player is even getting hot. Hey, to my nigga. هلا فهمت ليش كل شخص بده يوظف ناس بيحط لهم كاميرات. ايش بك؟ ليش عم تبكي؟ يا انا يا امك بهالبيت، انا ماني خدامه عندها افقلها من الساعة 7 الصبح اخدمها. معك حق، صار لازم احط لها حد لامي، انا بفرجيها. اليوم ما بدي اخلص منك يعني من مشاكلك. بسم الله عليك، ايش بك حبيبي؟ ليش عم تحكي معي هيك؟ انا امك. امي على عيني وراسي، ما بسمح لك انا تطولي لسانك على مرتي. ما حكيت معها شيء، بالعكس بعاملها مثل بنتي، ما بخليها تمد ايدها ولا غلط بهالبيت. انا امك، امك عم تبيعني مشان مرتك، انا امك حملت فيك 9 شهور. انا يلا ما بقى نخلص من هالقصة، كل ما بدي احكي كلمة حملت فيك 9 شهور، شربتك من اتش ما مدري 50 سنة، يوم اشبع هالقصة صار لك 30 سنة ما عاد تنسيها؟ معلش معلش يا ابني، أنا سهرت على مرضك سنين. الله يغضب عليك، بس غضبك هاد باطل. اسمعي، يوم آخر مرة بقول لك على مرتي ما تقربي، فهمتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايش بك هيك فوقتي؟ ايش في؟ منام؟ مالك على انت نام جاي انا. عم تشلفني مشان مرتك ولا؟ ايش بك يا؟ ايش في؟ انا عم تشلفني مشان مرتك؟ لا شو تمك هلا؟ ايش سويت يا؟ خالي انت فقتي من النوم عايشه في عالم الاحلام، بعدين جيتي تطبقي على الواقع. يا ابو هادو، هي اول نصيحه بعطيك اياها قبل السكتشات. ابو هادو لما تعمل سكتش اعمل شيء منطقي. لما فقت من النوم مو تضل عايشه في عالم الاحلام تسلف عليك شحاطه وبس. والله يا جماعه اذا انت مانك مشترك بالقناه نزل واشترك بالقناه الان لحتى نوصل لهدفنا هو 2000 مشترك لنهايه هذا الشهر وبس. والله يا جماعه كان معكم اندرو، peace.